سلام الله عليكم وتحياتي لكم، تحية رياضية لكل الجمهور العربي في مكان والأمازيغي، تحية الجمهور المصري، تحية للشعب المصري الشقيق اللي ساندنا في طيلة المباريات ديال كأس العالم في قطر. شكرا للشعب العربي كله، وهذه رسالة موجهة للجمهور والشعب المغربي كافة. فاحنا مقبلين على واحد يعني تنظيم ديال واحد التظاهرة كبيرة اللي هي الموندياليتو، كأس العالم للأندية اللي غيتقام في المغرب، منظم طبعا في المغرب. بغينا نعطي واحد الصورة جميلة يعني على البلاد ديالنا المغرب، بغينا نعطي واحد الصورة جميلة على الشعب المغربي، بغينا نعطي واحد الصورة ونرجعوا الخير، نردوا الخير للجمهور ديال مصر. الجمهور ديال مصر طالما شجعنا وطالما حبنا، والجمهور العربي بصفة عامة يعني ساندنا في كأس العالم، ولهذا حنا خصنا نردوا لهم خيرهم. غنرحبوا كاملين بالجمهور ديال الأهلي المصري اللي غيشارك في كأس العالم للأندية. غنشجعوا هذا الفريق وغنحسبوه كأنه فريق من المغرب، غنشجعوه كأننا أهليين، كلنا أهلاويين. لما يكون لاعب الأهلي غنكونوا أهلاويين، وكلنا إن شاء الله غنشجعوا الفريق ديال الأهلي المصري. احنا كلنا مصريين، كونوا جدعان، احنا في صفكم، احنا في جنبكم. اهلا وسهلا بكم في المغرب، مغرب بلدكم الثاني. شكرا لكم لانكم ساندتمونا في كأس العالم، وشاهدنا يعني العديد من المنابر الإعلامية يعني كانت ترتدي قميص المنتخب الوطني المغربي، وكانوا يعني منبهرين ومتحمسين ومحبين لمنتخبنا الوطني المغربي. كيف حنا ما نحبوكمش، وكيف حنا ما نستقبلوكمش، وكيف حنا ما نشجعوكمش. مرحبا بكم في المغرب خوتنا المغاربة، بغيتكم تحمروا لنا الوجه، بغيت كاع المغاربة يرحبوا بالشعب المصري في المغرب. تحياتي لكم، شكرا لكم.